السلام عليكم جماعة، راها لحقت السلعة اللي رانا وعدناكم بها، كما راك تشوف مالا ما شاء الله. شوف الزاوش، الله يبارك، femelle. يعني كي تقول femelle femelle، ماشي نهضروا باش نهضروا، حنا رانا نهضروا باه نبيعوكم. شوف السلعة، الله يبارك، شوف السلعة والسومة راها عند خوكم سفيان هنا. ارض ارض ارض، ما تعيط لي ما تقول لي شحال، 500 الف جملة détail. ادي السلعة على روحك. ها هي وين، شوف السلعة، الله يبارك، شوف الزاوش، راك تشوف الزاوش، اللهم صل على النبي. ها ال numéro 0662 41 50 64، هذا موبيليس. والزوج 0772 93 45 58. ها توكلوا على ربي، ها جملة détail 500. سرح يا مواطن، يلا.